السلام عليكم. ان شاء الله اليوم ندير لكم شربة فريك. كاينين اللي طلبوها مني. كيما نقولوا شربة فريك ما عندهاش شريك، يعني ما نديروش معاها اي حاجة. طعمها في رمضان يعني شيء اخر كيما نقولوا. هنا درت في القدرة عندي اللحم، عندي حميصه، عندي عود كرافز، عود نعناع ومع عود معدنوس، عندي بصله كبيرة مسكرفجه، عندي شوية فلفل كحل، شوية راس الحانوت وملح وطوماطيش مصبره. نخليهم يتقلاو مليح ومن بعد نديرهم من فوق الماء المغليه، نزيدو شوية فلفل عكري خاطر مولا الداري ما يحبش la sauce، يقول ما تبان بيضاء، ما تبان حمراء، ما تبان orange كيما نقولوا. لازم تكون المرقه تجي حمراء بزاف، يحبوها حمراء. donc دعيو تقبيليت ري غير شوية خمر شربه في كاسينيا صعيغ اكسوم، صعيغ تيبصل ثام قرانت رابيرت، صعيغ شوية المعدنيون، المعدنوس يون يفر المعدنوس، يون يفر الكرافاز، يون النعناع، راني غير فلفله بركان نجوا مع الحانوت، شوية الحمص، راني غير طوماطيش بواط هذه قلو. ومن بعد ما يقلو وقبل سافنو غماني حمان خدمة ثغ نجيب تام قران ني فلفله زكوا، ومن بعد تمرقه تجي غتسو، ومن بعد نقول نزرع مكان نخدم. شوفوا البنات كيفاش درت مغرفه كبيرة تاع الفلفل العكري، خدمة فلفل هذا نجيب فيه فلفله زكوا كتقلى مليح، هو اللي نتت ماشي تقلى فراس سافنو غماني من يرغان مغليه. voilà voilà شوفوا ندير لها ماء مغليه. ساعات نحب ندير لها حبه بطاطا هكذا برك، نحبوها هكذاك ناكلوها. ساعات لا لا ما نديرش. من بعد الكاميرا على la vapeur. شوفوا انا نخليها تطيب، من بعد نوليو نديرو لها في طيب، نديرو لها فريك، من بعد تشوفوها في طبق تقديم. شوفوا الشربه تاعي واجدة، نرمي هكذا قرن فلفل ونزيد الفريك راني شللته. راني شللته شوفوا هكذا. نصور باليد وحده. راني شللته. هكذا دوك نحركها نخليوها يطيب ومع نشوفوها في الطبق التقديم. البنات الشربه تاعي واجدة، شوفوا كيفاش جات خطره. هاوي شوفوا، ان شاء الله تعجبكم طريقتي. قربي يأذن. صحة رمضان نوان، صحة فطوركم. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.